السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كدير نصيحه ان شاء الله. اليوم غادي نشارك معكم الحلوه، حلوه كارينوكا، عزيزه على الصغير والكبير، كلشي كيحمق عليها، كلنا حنا كبار صغار كلشي تنحمقوا عليها، تجي لذيذه هائله. بسم الله على بركه الله. بالنسبه للمقادير الصابلي، عندنا هنا 250 غرام ديال الطحين الابيض ديال الحلويات، عندنا هنا بيضه كامله واصفر بيضه، عندنا 100 غرام ديال الزبده كتكون بحراره المطبخ، عندنا هنا 100 غرام ديال سنيده، وقرصه الملح هذيك راه ولا بدا منها، وواحد فاني. بالنسبه للصابلي كدير نجمعو، راكم عارفين الطريقه. تنخويو الطحين ديالنا، بسم الله، كنديرو الزبده، تنبسبسوه بالزبده. ندير يديا، كاين محسن اليدين راهما نقيين، كنحاول كندخل فيه الزبده، وانا تنبسبس. غندير السنيده ديالي، ما ننساش قبصه الملح ديالي، تنخلي البيض هو الاخر، مقطعتش هادي الفاني، عارفين على زفوره البيض. صافي تندخل مزيان، تنبسبس مزيان الزبده غير بالاصابع، متيدلكش الصابلي. دابا غنضيف بيضه كامله واصفر بيضه، وكنحاول نجمعو غير باصابع اليد، ما كاين لا كف لا دليك لا حتى شي حاجه. صافي غنبقى انا غير هكا باصابع اليد، هاو كيتجمع. صافي بديت كنجمعو، غنجمعو على شكل كويره. انا دابا غير كنلمو، ما كندلك ما حتى حاجه. صافي غنجمع هادشي، صافي ها هي مجمعتها غير باصابع يدي. غنديرها دابا في الفيلم اليمونتير ولا بلاستيكه عاديه. صافي ندخلها الثلاجه الساعه ترتاح، ومن بعد نتلاقاو باش نديرو النوغا ديالنا. ها هي لاباط، هذا لاباط صابلي ديالنا معدن، درتها في الثلاجه خليتها ارتاحت. كنسرحوها، كنديروها بين دو بابي كويسون، شتي واش كتبان لكم، كنديروها بين دو بابي كويسون وكنسرحوها. سينو ديري غير جوج بلاستيكه، كتقطعي مربعات مستطيلات وديريها كده، وحاولي كترقيها هكا رقيقه، رق ديال الصابلي هكايا. صافي وكديريها في واحد الطاوه، هاد القياس اللي عطيتكم قياس 30 على 40. صافي وكنجي كنحطها وكنحاول هكا، ملي كنحطها هكا في الخلاطه كنجيبها للجناب، وبحال اللي كنخلي هاد الجناب، هاد القنات هكا يجيو شويه عالين، حيت كنلصق مع الجنب الطاوه كيجوني هادو عالين هكا، باش ملي غندير ان شاء الله النوغا، ملي غطيب وغندير لها النوغا ما غاديش تخرج ليا. بالنسبه لهاد الصابلي هذا غادي نتكوه وغندخلوه الفران. كيطيب طياب الصابلي غنطيبو نص طيبه، دومي كويسون، تيبقى هكا شويه مصفر ولا مبيض ولا شي يقول لها، وغادي نخرجو باش غادي ندير النوغا ديالي. شوف انا طلعته هنا، الا كيبان لكم هنا طلعته هانسا، وهنا من الجنب، هاد الجنب حتى هو هذا، نوري لكم هكا هاد الجنب هذا حتى هو راه لصقته مع اللاطه، بحال يطلع لي شويش. صافي ما غاديش يخرج لي. وهنا غادي ملي غندير النوكا غادي مثلا ما غاديش نجي حتى لهاد الجنب هذا، غادي نجي هكايا، حيت هادشي اصلا غادي فاش غنبغي نقطع النوكا ديالي غنزول هاد الجناب هادو باش نقاد الكاري. صافي دابا غندخلو الفران ان شاء الله طياب الصابلي دومي كويسون، غنخرجو نوري لكم كيف داير. من بعد طيبنا الصابلي ديالنا دومي كويسون غادي ندوزو نديرو النوكا. بالنسبه للنوكا كندير هنايا عندي 150 غرام ديال سنيده، الا بغيتو ديروا مواتي سنده مواتي عسل ديروها. عندي 90 غرام ديال الكليكوز، عندي هنا 170 غرام ديال اللوز ايفيلي، ولا دوبلتو المقادير الباط صابلي غدوبلي كلشي. هنا 170 غرام ديال اللوز ايفيلي، هنا عندي 90 غرام ديال الزبده،
وبالنسبه اللي كيبغيو يديروا ملي غندير لوز افيلي، كاين اللي كيبغي يدير لي فروي كونفي هكا ملونين ولا هاد السامبل. انا ما تياكلهمليش بزاف، ولكن غندير غير شويه باش ندوز عليكم تشوفوها في الوصفه. هادو ولا الملونين اللي فيهم الخضر وهذا. وقلت لكم هذه 90 غرام ديال لا كريم فريش كويسون. صافي بسم الله على بركه الله غادي نديرو ليطاب ديال نطيبو النوغا ديالنا. اول حاجه كنديرو سنيده ديالنا فوق النار، ولا درتي موتي سنيده موتي عسل، كديري سنيده ولا عسل وكتسقي وكتخليهم حتى كيذوب، كيمشي اللي يبغي يولي كراميليزي. من بعد ان شاء الله غادي نديرو الجليكوز، غنعين عليه انا حتى يبدا يذوب السكر ديالي باش ندير الجليكوز ديالي. هو بدا كيذوب، كنحاول نهبط هاد الجوانب اللي الفوق باش ما يتحرقوش ليا. ها هو اللي كيبان لكم هاد الجوانب كنهبطهم صافي، ما تنبقاش نحركو بزاف، تيذوب غير بوحديتو. في هاد المرحله هادي كنقص النار، تنقص النار مزيان باش ما يتحرقليش. كنزيد الجليكوز ديالي، انا نقص النار لاقصى درجه. دابا النار العافيه مهيله. غنضيف دابا بسم الله اللون ديالو كيولى زوين، ما محروق حتى شي حاجه باش تيبان لكم. دابا غادي نضيف 90 غرام ديال الزبده، نزيد واحد شويه في النار، وغنضيف لا كريم فريش كويسون ديالي. دابا غادي ندير بسم الله اللوز افيلي ديالي 170 غرام. واللي كيبغي لي فروي كونفي ديرهم، انا راه ما تنديرهمش، كاين غنديرهم غير باش ندير لكم اللون. بغيتو ديروها ملونه صافي. كنحرك هاد اللوز افيلي صافي، وغادي نطفي دابا النار، غنبقى نحرك اللوز هكايا واحد شويه غير اللي تشرب هاد الكراميل اللي صوبنا ان شاء الله. غادي نيطاليو فوق لاباط صابلي ديالنا. على فكره خصنا نيطاليو ماشي تيبرد بجمد، غير يشرب لينا هاد الكراميل وغنيطاليو وهو باقي سخون. صافي هاي لاباط ديالي بما خرجتها من الفران. بالنسبه للاباط تخليوها بيض، تخليوه شويه بيض من هذا. انا بقيت لايس مع واحد السيده في التليفون شويش فوته، خصها تكون كلها هكا في هذا اللون هذا دومي كويسون، راكم عارفين نص طيبه صافي. وغنيطالي فوقها هاد بسم الله غنيطالي هاد النوغا ديالي بلاتي بس. وبالنسبه لي فروي كونفي راه مساله اختياريه. بسم الله صافي. دابا تبقى لنا ايطاب، غندخلوها الفران على 160 درجه ميم با 15 مينيت هكا، غير يبان لينا هاد النوغا، هاد الكراميل اللي في النوغا كيبان لك في الفران كيبقبق صافي. كتخرجها من الفران راه وجدات. ان شاء الله نتلاقاو نوريكم النتيجه النهائيه. ان فوا كتبدا تبقبق، هي اللي كتبان لكم كتبقبق، ان فوا داك النوغا كيبدا يبقبق صافي كتزولها من الفران ان شاء الله صافي. وغنخليها واحد شويه غير ما تبقاش فيها ديك الحراره مجهده باش نبدا نقطعها، ما خصنيش نخليها حتى تبرد. هي ما خليتها شويه ما بقاش سخونه بزاف، راه ان فوا هكا كتبان لكم بانه رطب. ملي تخرجوا للفران تخليوه غير شويه تلقاو صافي قصاح. بسم الله. اول حاجه كنزولوا علينا، كناخذوا موسماضي كتزولي عليه بسم الله كتزولي هاد لي كوتي باش تقادي هذا. بدلت هاد السكين عجبني سيرتو قبل لا تبرد. اون فوا تبرد بزاف باش ما تهرش لينا صافي. نبداو تقطع. سوا كندير مسطره كتكون نقيه هكايا مخليها كنخدم بها في لاكويزين، سوا عينك ميزانك اللي بغيتي، ولا بصباعك تعبري مثلا 3 صباع وتقطعي. ممكن تبقى العمليه اختياريه. صافي نقطع انايا غير عادي، نبدا نقطع ان شاء الله.
صافي كنقطع شحال ما بغيت. صافي ها هما بعد ما قطعتهم صافي كل واحد كيقطع على حسب اللي بغا، صغارين كبارين، كتبقى مساله ذوق ومساله اختياريه. كنتمنى البنات تعجبكم هاد الكارينوكا تبارك الله لذاذين غزال. انا هاد لي شيت هادو راه دابا نايضه عندي بنتي كل مره تقول لي ماما عطيني طريف عطيني طريف هاد لي شيت هادو اللي بقاو قبيله تبارك الله بنانين. كنتمنى انكم تجربوهم ان شاء الله غادي تفرحوا بهم وليداتكم وهذا غيوليو معتمدين عندكم. انا راه كدوز ان سيمين هذا كيبدا كلشي كيغيكلامي في الكارينوكا. وكنتمنى يعجبكم الفيديو، تبارطاجيو مع الاصدقاء والاحباب وديروا لايك وتشجعوني، وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. والله يدخل عليكم هاد العيد هذا ان شاء الله بالصحه والسلامه والعافيه وبعد علينا هاد البلاء احنا والمسلمين كافه اجمعين.